السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم ماسة من قناتكم آخر تفاصيل في مطبخ ماسة. ازيكم حبايبي الحلوين، عاملين ايه؟ وحشتوني خالص. ان شاء الله الفيديو النهاردة ريفيو عن الغسالة البيبي فريش 4 كيلو اللي معاها فرشة أحذية. ان شاء الله النهاردة هجرب معاكم التجربة عملي، وهنجرب نغسل فيها الأحذية، وهنشوف برضو اذا كانت الفرشة بتاعة الأحذية دي بتنضف الأحذية ولا لأ. تعالوا بقى احكي لكم الحكايه من الاول. انا غسالتي الاوتوماتيك باظت، فكنت محتاجه غساله مؤقته كده لحد ما اشوف ان انا هصلح الغساله ولا هشتري غساله جديده. طبعا انتوا عارفين بيت فيه اطفال فبيقلعوا بيلبسوا على طول، فالغسيل بتاعنا اتكون متحوش، فكان لازم ان انا اشوف حل سريع. المهم نزلت المحل اشتري غساله بقى الفريش البيبي اللي هي ال4 كيلو اللي بيشكروا فيها، فكنت ناويه اشتري اللي هي معاها حله عصر. تمام. فأنا ما لقيتهاش صراحة، ولقيت اللي هو الموديل الموجود معاها مزودة بفرشة غسيل للأحذية زي ما انتم شايفين كده. ده الصندوق بتاعها بتبقى عليها بادج كده ان هي مزودة بفرشة الغسيل، وده الموديل بتاعها FWS 400 NE. هي 4 كيلو زي ما انتم شايفين. ده شكل الغسالة، هي لونها أبيض وعليها رسومات كده ورود من على الغطا بتاعها، أزرق في أورانج كده. كل غسالة ليها رسمة معينة، دي رسمة الغسالة اللي معاها فرشة الأحذية. نيجي بقى للزراير بتاعتها، هي زرارين كده سترونج، اللي هو الغسيل القوي يعني، واللي هو النورمال العادي غسيل عادي. فأنا خليتها على الغسيل اللي هو القوي. وده التايمر بتاع الغسيل. تايمر معاكي لحد ربع ساعة. وطبعا دي حنفية المية. أنا ما باحطش مَيّة من الحنفية، أنا باحط مَيّة من حنفية الحوض العادية، هاوريكم دلوقتي. لإن لمّا جيت أحط المَيّة من حنفية الحوض اللي هي الفتحة بتاعة المَيّة دي، غرّقت الدنيا طبعًا وغرّقت لي الأرض، فأنا بقيت باملاها من جوّه الحلة. ده شكل الغسالة من جوّه. المروحة بتاعتها مزوّدة بمكان علشان تقدري تركّبي فرشة الأحذية اللي هي جاية مع الغسالة. أنا طبعًا ترددت وأنا باشتريها، أشتريها ما اشتريهاش، قُلت عادي يعني أنا هاشتريها بفرشة أحذية، يعني طلعت كويسة طلعت، ما طلعتش كويسة هنغسل عليها الهدوم. ولمّا إن شاء الله ربنا يكرم ونشتري غسالة أوتوماتيك جديدة، تبقى دي للحاجات اللي هي الخفيفة، الأحذية، فوط المطبخ كده يعني. بُصّوا هي الفرشة بتتركب كده، وفي بقى العمود ده اللي هو البلاستيك ده، بيربط بقى في المسمار اللي تحت. بُصّوا كده خلاص ربطت معايا في المروحة. ده شكلها كده بعد ما اتربطت. حاولت قبل ما اشتريها إن أنا أتفرّج على يعني review عنها، ما لقيتش بصراحة فيديوهات عنها خالص، فأنا قُلت بقى فرصة إن أنا بعد ما أجيبها أعمل لكم review، بحيث إن لو حد حابب يشتريها برضه يعرف إيه يعني مميزاتها، إيه عيوبها. هي صراحة كويسة. أنا غسلت عليها أول ما جبتها، غسلت عليها الملابس، بتنضّف جدًا، حلوة جدًا. بس هي عيبها إن هي مش بتشيل كتير، يعني 3 قطع لو هُم تُقال، 4 أو 5 قطع لو هُم خُفاف بالنسبة للملابس. دلوقتي أنا باملاها أهو من حوض الحمام زي ما أنتم شايفين، حاطة الخرطوم في الحنفية بتاعة الحوض، وحاطة الجزء التاني من الخرطوم في الحلة بتاعة الغسالة، وهنملاها كده مع بعض. كمان حاولي ما تمليش الغسالة أوي، يعني شايفة الفتحات اللي هي المربعات الصغننة دي اللي على الجنب، حاولي إن المَيّة تكون قبلها بشوية، يعني قبل الفتحات اللي هي فوق دي، علشان لو في مَيّة زيادة هي بتسرّبها، بتطلّعها برّه الغسالة، لإن ما ينفعش طبعًا تبقى المَيّة زايدة. تعالوا بقى نلم الشوزات بتاعة البيت كلها ونغسلها، ونشوف غسالتنا هتغسل معانا الشوزات وهتنضفها والّا لأ. إحنا طبعًا التجربة عملي، وأنا التجربة معاكم خطوة بخطوة. أول مرّة أستخدم فرشة الأحذية، أنا استخدمت الغسالة في الملابس ممتازة صراحة، أول مرّة هاستخدمها للأحذية. أنا هافُك بقى الربيطة دي لو في ربيطة في الكوتشيات عشان ما تعملش أزمة في الغسيل ويلفوا حوالين بعضهم، هنغسل الربيطة بقى كده لوحدها. حبيت إن أنا أدوّرها، يعني أنا عملتها على ربع ساعة، أدوّرها والمَيّة ما فيهاش مسحوق، عشان برضه أتفرّج على شكل الفرشة، طريقة عمل الفرشة هتلِف إزاي، هيبقى إيه النظام. يالّا بينا بقى نسمّي بسم الله ونجرّب الغسالة في غسيل الشوزات، وهل يا ترى هتطلّع الشوزات نضيفة والّا إيه، هنشوف دلوقتي مع بعض. بُصّوا أنا جرّبت الشوزة ماسة الأول، حطيت الشوزة بتاعة ماسة،
أنا كنت مترددة أحط الشوزة بتاعتي والّا لأ، لإن هي جلد مش قماش، فأنا كنت خايفة إن تكون الغسالة مش بتغسل اللي هي شوزات الجلد وتكون بتغسل شوزات قماش بس. المهم حطيت الشوزة بتاعتي وجازفت وقُلت مش مشكلة فداكم. زي ما أنتم شايفين عمّالة أتشقلطهم يمين وشمال وتقلّبهم وفوق وتحت. حطيت بقى المسحوق علشان تبتدي بقى الغسالة تغسل معايا شوزات. بُصّوا الفرشة بقى عمّالة تغسلهم من فوق ومن تحت ومن الجنب ومن كل حتّة، وهيقعدوا بقى يتشقلبوا. المروحة هتشقلبهم دلوقتي زي ما أنتم شايفين كده بُصّوا. يعني مش بيبقوا ثابتين. أنا كنت مفكّرة إن أنا هاحط الشوزة تبقى ثابتة والفرشة دي هي بس اللي بتتحرك، إنّما لأ، الشوزات هي بتتحرك والفرشة كمان بتتحرك زي ما أنتم شايفين كده. أنا حطيت مسحوق عادي، يعني مسحوق غسيل عادي، ممكن تحطّوا كلوروكس ألوان، ممكن تحطّوا بقى مبيضات لو أنتم حابين زي ما تحبّوا، يعني شوفوا أنتم بتغسلوا بإيه، حطّوا اللي أنتم بتحبّوه. أنا عن نفسي ما باحبش الكلور والمبيضات والحاجات دي. بُصّوا بقى ده اللي أنا قُلت لكم عليه، ما تملوش الغسالة أوي. بُصّوا هُم الرغاوي بس هي اللي طالعة، هي المَيّة كويسة، يعني مَيّة الغسالة منسوبها كويس، إنّما الرغاوي كانت زايدة أوي. لإن طبعًا هُم كوتشيات أو شوزات عاملين رغاوي كتير. الرغاوي بقى تفضل تنزل، تنزل، تنزل من الفتحة اللي في جنب الغسالة دي. عشان كده أنا حاطة الغسالة على أول باب الحمام، عشان لو هي في زيادة في المَيّة أو في الرغاوي هتطلّعها على الحمام على طول. تمام. كده عدِّت معايا ربع ساعة، التايمر بتاعي وقف خلاص على ربع ساعة، لإن أنا كنت مشغّلة على ربع ساعة. بُصّوا دي النتيجة أهي زي ما أنتم شايفين. هو نضِف بس أنا حاسة برضه إن هو ما نضِفش أوي يعني، حاساه عايز شوية كمان بالنسبة للكوتشي الأبيض. بالنسبة للكوتشي بتاع ماسة بُصّوا نضِف برضه، بس برضه عايز ينضف شوية كمان. المهم هاشغّل عليه ربع ساعة كمان برضه، هنشوف إيه اللي هيحصل في الربع ساعة التانية. هو نضِف، وهي صراحة نضّفت يعني، بس أنا عايزة النضافة اللي هي برضه بتبرق، عارفين النضافة اللي بتبرق وبتلمع؟ شغّلت كمان ربع ساعة، يعني يعتبر الشوزات بتلِف معايا في الغسالة نُص ساعة، ودي النتيجة بعد ما لفِّت الغسالة معايا نُص ساعة. تعالوا بقى نشطفهم علشان نشوف إيه اللي حصل فيهم. أنا عن نفسي شايفة النتيجة كويسة، يعني الشوزات بتلمع أهي زي ما أنتم شايفين. بُصّوا الكوتشي بتاعي الأبيض بيلمع، الجلد بتاعه بيلمع، النعل بتاعه نضيف. هو بس النعل مصفِر، ده يعني ما لوش علاقة بالغسيل أو الغسالة. هي نضّفت الكوتشي من برّه ومن جوّه، بس الفرشة بتاعة الكوتشي ما نطفتش. تمام. يعني ممكن إن إحنا نخلع الفرشة ونحطها مع الكوتشيات وهي بتلِف كده لوحدها، يعني ما تخلّيش الفرشة موجودة جوّه الكوتشي. بُصّوا نضّفت الكوتشي برضه بتاع ماسة حتى من الأرضية بتاعته. بُصّوا نضيف خالص زي ما يكون لسه جاي جديد، ما فيهوش ولا تراباية. أنا عن نفسي النتيجة مُرضية بالنسبة لي وعاجباني. بُصّوا بيلمعهم. حطيتهم بقى على حبل كده أنا عاملاه في الحمام باصفّي عليه الحاجات، يعني باصفّي عليه الشوزات والكوتشيات، وباصفّي عليه الهدوم. لو في هدوم مثلًا بتسقّط باصفّيها الأول قبل ما أطلّعها أنشّرها برّه. هنصفّي بقى الكوتشيات وننشّرها برّه نكمّل بقى باقي الكوتشيات. بُصّوا هو نضيف من برّه ومن جوّه أهو. وأنا خدت الفرشة بتاعة الكوتشي وغسلتها على الحوض وأنا واقفة كده بالفرشة، نطفت معايا وبقت زي الفل. تعالوا بقى نجرّب. إحنا جرّبنا الشوز اللي هي الجلد، هنجرّب بقى شوز قماش. دي شوز قماش كانت متبهدلة طبعًا من الشتوية الأخيرة، زي ما أنتم عارفين الدنيا كانت متبهدلة. حطيتها برضه في الغسالة ودي النتيجة بعد الغسيل، وبعد ما حطيت لها الرباط بُصّوا بتلمع أهي، زي ما يكون لسه جاية جديدة. أنا ما شاء الله النتيجة عجبتني جدًا. هالِم طبعًا شوزات البيت أغسلها في الغسالة، وطبعًا هالِم شوزات الجيران وأغسلهم لهم في الغسالة، ونعمل business. الشوزة ب5 جنيه، إيه رأيكم في الbusiness ده؟ أنا عن نفسي اتبسطت جدًا بالنتيجة. لإن طبعًا غسيل الشوزات كان بالنسبة لي مُتعب جدًا ومُرهق إن أنا ألِم الشوزات كلّها وأغسلها، ده حاجة مُتعبة جدًا. بصراحة حلال فيها الفلوس الغسالة. عايزة أقول لكم برضه الغسالة سعرها كنت جايباها ب650 جنيه، بعد الغلو هتلاقوها في حدود ال750 جنيه. تمام.
برضه في حاجة قابلتني وأنا باصرف المَيّة، إحنا في العجمي عندنا الأرض رملية شوية، فكان في شوية رملة مش عايزين ينزلوا من الصرف بتاع الغسالة تمام، منديل كده رُحت ماسحاهم كده لمّاهم من الغسالة وشطفتها وبقت زي الفل كده زي ما أنتم شايفين، ما فيهاش أي حاجة خالص، تقدروا بقى تغسلوا فيها الغسيل بعد كده عادي. ده كان فيديو النهارده، لو عجبِك الفيديو ما تنسيش تعملي لايك للفيديو، ولو أول مرّة تزوريني وتزوري القناة ما تنسيش تعملي اشتراك أو سبسكرايب من تحت الفيديو، كمان اضغطي على الجرس عشان يوصل لِك إن شاء الله كل الجديد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.